Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Notre leçon d'aujourd'hui c'est la phrase négative. هذا leçon ديال الناس ديال السادس ابتدائي وكيف قلت في الفيديو اللي فاتت هاد لا لوسون كتهم كاع المستويات وكاع الناس اللي عندهم اهتمام باللغه الفرنسيه. دونك نبداو على بركه الله. لا فراز نيجاتيف. شنو هي لا فراز نيجاتيف؟ هي الجمله المنفيه. شنو هي الجمله المنفيه؟ الجمله المنفيه هي اللي فيها النفي. مثلا نعطيكم مثال، انا كنطيب. هذه جمله عاديه اون فرونسي كتسمى فراز افيرماتيف. فراز افيرماتيف يعني جمله عاديه. انا كنطيب. دابا غنقول لكم انا ما كنطيبش. هذه جمله منفيه. انا ما كنطيبش، هذه جمله منفيه. En français كتسمى négative. phrase négative. Donc la phrase négative هي اللي كتكون فيها لا او لا فيها ما النافيه. ما لعبتو، ما دخلتو، ما خرجتو. فهمتوا؟ العكس ديالها هي affirmative كما كتشوفوا هنايا. شوفوا معايا هاد لا فراز هادي. Je cours dans les escaliers. Je cours dans les escaliers. هذه phrase affirmative. La phrase الثانية je ne cours pas dans les escaliers. Je ne cours pas dans les escaliers. هذه phrase négative. شوفوا معايا الفرق شنو كتلاحظوا. هنا ما كايناش نو با، هنا كاينه نو با هاي ملونه اون روج. هنا ما كايناش نو با وهنا كاينه نو با. لا فراز اللي ما فيهاش نو با كتسمى فراز افيرماتيف يعني عاديه. فراز اللي ما فيهاش نو با هي فراز افيرماتيف. لا فراز اللي فيها نو با بحال هنا هاي نو با هي فراز نيجاتيف. هي فراز نيجاتيف يعني فراز منفيه. هنا جو كور دون لي زيسكاليي يعني انا كنجري في الدروج. انا كنجري في الدروج. هذه اللي فيها نو با انا ما كنجريش في الدروج. Je ne cours pas dans les escaliers. أنا ما كنجريش في الدروج. فهمتوا دابا؟ واحد اكزامبل واحد آخر. J'aime le chocolat. J'aime le chocolat. أنا كيعجبني الشوكولات. أنا كيعجبني الشوكولات. هنا je n'aime pas le chocolat. Je n'aime pas le chocolat. أنا ما كنبغيش الشوكولات. أنا ما كنبغيش الشوكولات. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا يكون واضح الفكره وصلات. كاينين بزاف ديال ادوات النفي. كاينين بزاف ديال ادوات النفي ما كايناش غير نو با. كاين بزاف. كاين نو با، كاين نو بيرسون، كاين نو بلو، كاين نو جامي، نو ريان، نيني. حنا غادي نشوفوا امتى كنستعملوا هادو. دونك هنا نو بيرسون امتى كنستعملوا هاد نو بيرسون؟ كنستعملوها ملي كتكون كيلكان. ملي كتبان لينا كيلكان هاد كيلكان كنعوضوها بنو بيرسون. اجي نفهموا هنا اكثر. il y a quelqu'un. il y a quelqu'un واش كاين شي واحد. كيلكان هي كيلكان هي شي واحد. كيلكان هي شي واحد. il y a quelqu'un كاين شي واحد. هنا لا فراز نيجاتيف غنقولوا ما كاين حتى واحد. en français il n'y a personne. il n'y a personne. نقدر نقولوا il n'y a pas ولكن ما غاديش تجي مزيانه في النطق. غنقولوا il n'y a personne. دونك فيما نشوفوا quelqu'un غادي نعوضوها ب personne. il y a quelqu'un. il n'y a personne. واش كاين شي واحد؟ ما كاين حتى واحد. هذيك حتى واحد هي بيرسون. il y a quelqu'un. quelqu'un هي شي واحد. دونك كنتمنى ان تكون الفكره وصلت. الاداه الاخرى ديال النفي هي نو بلو. نو بلو ملي كنشوفوا انكور في بلاصه انكور كنديروا نو بلو. داكوغ بحال هنا في المثال nous habitons encore à Paris. Nous habitons encore à Paris.
دونك هنا كاينه encore باش نبدلوها بنو plus غادي نبدلوها بنو plus. Nous habitons encore à Paris. Nous n'habitons plus à Paris. حنا كنعيشوا مازال في باريس، مازال كنعيشوا في باريس. حنا ما كنعيشوا كاع في باريس، ما كنعيشوش كاع في باريس. بلو هي بالدارجه كاع نهائيا، ما كنعيشوش نهائيا في باريس. Nous habitons encore à Paris. العكس ديالها هي nous n'habitons plus à Paris. دونك هنايا غتبان لكم واحد ان ابوستروف، هي راه كانت هكا ياك، ولكن ملي كتكون او وحدها اش كنحيدوا الاولى، كنحيدوا هاد او وكنديروا ابوستروف باش يجينا النطق ساهل. توجور شنو اللي كتجي معاها؟ نو جامي. ملي كنشوفوا توجور كنديروا في بلاصتها نو جامي. اكزامبل احمد va souvent au cinéma. احمد va souvent au cinéma يعني احمد كيمشي غالبا كيمشي للسينما، غالبا كيمشي للسينما. هنا العكس ديالها هي احمد ne va jamais au cinéma. شنو قلت لكم؟ لما تشوفوا souvent كنديروا في بلاصه jamais، يعني احمد ما كيمشيش jamais، ما كيمشيش للسينما. دونك souvent كتجي بلاصه jamais. احمد va souvent au cinéma. العكس ديالها هي احمد ne va jamais au cinéma. هنا عندنا quelque chose. ملي كنشوفوا quelque chose شنو كنديروا في بلاصه ne rien. مثلا vous avez reçu quelque chose. vous avez reçu quelque chose. هاد quelque chose كتجي بلاصه rien. vous n'avez rien reçu. vous n'avez rien reçu. donc vous avez reçu quelque chose. واش وصلاتك شي حاجه، واش تلقيتي شي حاجه، مثلا شي حد صيفط لك شي رساله غايقول لك واش وصلاتك شي حاجه، واش vous avez reçu quelque chose. او لا العكس ديالها غايقول لك vous n'avez rien reçu. واش ما وصلاتك حتى شي حاجه، واش ما وصلاتك حتى شي حاجه، ما وصلاتك حتى شي حاجه هي vous n'avez rien reçu. vous n'avez rien reçu. المهم ملي كنشوفوا quelque chose كنعوضوها بغيان. لا فراس سويفونت. هنا ملي كيكون عندنا لو شوا، شنو هو لو شوا؟ هو الاختيار. ملي كيكون عندنا اختيار شنو كنديروا؟ ني. مثلا j'aime le poisson et la viande. j'aime le poisson et la viande. انا كنبغي الحوت وكنبغي اللحم. انا كنبغي الحوت وكنبغي اللحم. هذا هو لو شوا. عندنا لو شوا ما بين اش؟ ما بين لو بواسون و لا فيوند. انا كنبغي لو بواسون اي لا فيوند. وملي تشوفوا هذا اي عرفوا كاين لو شوا. او لا او هي او جيم لو بواسون و لا فيوند. كنبغي اما كنبغي الحوت او لا اللحم. دونك ملي كيكون عندنا لو شوا يعني ما بين حاجه وحاجه كنديروا العكس ديالها هو ني. مثلا هنا je n'aime ni le poisson ni la viande. ما كنبغي لا الحوت لا لا فيوند اللحم. ني هي بالدارجه لا ما كنبغي لا الحوت لا اللحم. ما كنبغي لا هادي لا هادي. ملي كيكون عندنا لو شوا اللي هو الاختيار ما بين جوج الحوايج هادي وهادي كنديروا ني. je n'aime ni le poisson ni la viande. دونك دابا غادي نوريكم كيفاش اولا فين كنحطوا هذيك نو با. نرجعوا الاولى. هنا كيف ما كتشوفوا جو كور دون لي اسكاليي. هنا جو سي ان سوجي ياك، كور هو لو فيرب. دونك حنا هذا دون لي اسكاليي كومبليمون. دونك حنا شنو كيهمنا هذا لو فيرب. لو فيرب ديما كيكون حدا لو سوجي. لو فيرب باش كتعرفوه ديما كيكون حدا لو سوجي. ديما لو فيرب كيكون حدا لو سوجي. دونك الا بغينا ندوزو من
الا بغينا ندوزو من فراز افيرماتيف لفراز نيجاتيف شنو كنديرو؟ كنمشيو نقلبو على لو فيرب. لو فيرب فين كيكون حدا لو سوجي. ها هو لو سوجي جو كور هو لو فيرب حيت كور حدا لو سوجي. دونك قبل من هاد لو فيرب اللي هو كور كنديرو نو، ومن بعدو مباشره ماشي هنا ولا هنا ولا نو، مباشره هنا كنديرو با تو سامبلومون. حنا دابا حصلنا على فراز نيجاتيف. هذه دابا ولات فراز نيجاتيف. علاش؟ حيت فيها نو با. ديما لا فراز نيجاتيف كتكون فيها نو با، نو جامي، نو بلو. المهم هاد نو با ديما كتكون في لا فراز نيجاتيف. غير نشوفوها راه سي اون فراز نيجاتيف. دونك هنا حصلنا على فراز نيجاتيف. Je ne cours pas dans les escaliers. هي هادي je ne cours pas dans les escaliers. غنحيدو هاد نو وغنحيدو هاد با. اش ولات عندنا؟ je cours dans les escaliers. ولات عندنا فراز افيرماتيف. علاش؟ حيت ما فيهاش نو با. j'aime le chocolat. j'aime le chocolat. هنا سي اون فراز افيرماتيف. علاش؟ حيت ما فيهاش نو با. واش كاينه هنا نو با؟ ما كايناش. دونك سي اون فراز افيرماتيف. هنا كاينه نو با je n'aime pas le chocolat. دونك لا فراز اللي فيها نو با كتسمى فراز نيجاتيف، جمله منفيه. صافي فراز نيجاتيف. باش ننتقلوا من فراز افيرماتيف فراز نيجاتيف شنو كنديروا؟ كنجيو نقلبوا على لو فيرب. فين هو لو فيرب هنا؟ هو هذا، هو ان. الا ما عرفتيش كتمشي تشوف السوجي. السوجي كيكون هو الاول. السوجي هو جو ياك. هنا عندنا ابوستروف. علاش؟ حيت كانت كنحيدوا الاول وكنديروا في بلاصتو لابوستروف. دونك سي كلير. كانت بحال هكا جو ام با جو ام لو شوكولا. حيدنا هاد او ودرنا لابوستروف ولات جيم لو شوكولا باش تجينا ساهله في النطق. دونك باش ندوزو من جمله من فراز افيرماتيف فراز نيجاتيف كنديرو نو با. اذا هذا هو لو فيرب ياك. كنمشيو قبل منه كنديرو واحد نو ياك، ومن بعد منه مباشره كنديرو با. دابا حصلنا على فراز نيجاتيف جو نيم با لو شوكولا. ولكن هاد جو خاصنا نرجعوا ليها او ديالها. علاش؟ حيت كاينه او هنا و ان هنا. يعني حتى كيكونوا دو فوايل عاد كنحيدوا الاولى ونديروا ابوستروف. شنو هما لي فوايل؟ لي فوايل هما ا او اي يو ايغريك. شنو واش يعني؟ ا او يو او اي و ايغريك و اش. حتى هي مش اش ماشي ما كتدخلش في لي فوايل، ولكن ملي كتكون نديروا لابوستروف. دونك جو نو ام با لو شوكولا. شنو كيبان لكم هنا؟ او و ا. هادي فوايل وهادي فوايل. كنحيدوا لا بروميير فوايل وكنديروا كنحيدوا الفوايل الاولى اللي هي او ها هي وكنديروا لابوستروف باش تجينا في النطق مزيانه. جو نيم با لو شوكولا. ها هي ولات بحال هادي جو نيم با لو شوكولا. سي كلير. دونك غنحيد هنا هاد ان وغنحيد با. غترجع لينا فراز عاديه فراز افيرماتيف. دونك هذه فراز افيرماتيف حيت ما فيهاش نو با، وهذه فراز نيجاتيف. علاش؟ حيت فيها نو با. لا ميم شوز هنايا il y a quelqu'un. il y a هنا فين هو لو فيرب؟ هو لو فيرب ا سي لو فيرب avoir. دونك كنجيو هنايا كنديرو نو ومن بعد ا ثاني كنديرو بيرسون. حيت علاش؟ حيت هنا كاينه كيلكان كنديرو بيرسون ونحيدو كيلكان. كنغومبلاسيو كيلكان بار بيرسون. هاي il n'y a personne. هنا حيت كاينه ايغريك. هاد ملي كتكون هاد ايغريك كنحيدوها وكنديروها هنا. هذا استثناء. ملي كتكون ايغريك كندخلوها هنا ما بين مع الفيرب. كندخلوها مع الفيرب. وبما انه يلا شرحت هاد لي فوايل ملي كيكونوا دو فوايل كي سوسوي كنحيدو الاول ونديرو ابوستروف. il n'y a personne. ولات بحال هادي il n'y a
personne. Donc نرجعوها affirmative. نديرو هنا quelqu'un. Voilà, quelqu'un. Il y a quelqu'un, il n'y a personne. La phrase suivante. Nous habitons encore à Paris. Nous habitons encore à Paris. فين هو لو فيرب؟ لو فيرب ديما كيكون حدا السوجي، ها هو السوجي. دونك اللي حداه هو هذا، اذا هذا هو لو فيرب. كنجي قبل من لو فيرب كنديرو نو. كنجيو قبل من لو فيرب كنديرو نو، ومن بعد لو فيرب كنديرو بلو. علاش درنا بلو ما درناش با؟ حيت كاينه اونكور في هاد الجمله. ملي كتكون اونكور كنرومبلاسيوها كنعوضوها بلو. هاي nous ne habitons plus à Paris. والله شرحت عاوتاني هنا كاينه اش ثاني ملي كنحيت هاد اش ما كتقراش كتقرا فهمتوا؟ واخا كتكون اش كتقرا اللي من وراها ابيتون. داكشي علاش كنحيدو لا فويال الاولى. داكشي علاش كنحيدو الفويال الاولى ونديرو ليها ابوستروف. nous n'habitons plus à Paris. ولات بحال هادي nous n'habitons plus à Paris. دونك كنرجعوا la phrase كيف كانت. Voilà, nous habitons encore à Paris. هذه phrase affirmative وهذه phrase négative حيت فيها ne plus. ندوزو لا phrase اللي من وراها. أحمد va souvent au cinéma. دونك فكروا معايا فين هو لو فيرب. قلنا لو فيرب كيكون حدا لو سوجي. لو سوجي ماشي ديما جو tu il elle nous vous il elle non. كتكون حتى الاسماء احمد مريم المهم حتى الاسماء. احمد هو لو سوجي. لو سوجي كيكون حداه لو فيرب فا. اذا فا هو لو فيرب. كنمشيو قبل منه نديرو نو ياك، ومن بعد منه اش كنديرو؟ كنديرو جامي لان عندنا هنا سوفون كنعوضوها بالجامي. دونك دابا ولات عندنا فراز نيجاتيف. هاي هادي بحال هادي احمد نو فا جامي او سينما. هادي ولات عندنا فراز نيجاتيف. نرجعوها فراز افيرماتيف. احمد فا سوفون او سينما. هادي فراز افيرماتيف حيت ما فيهاش لا نو با لا نو بلو لا والو، عادي. الفراز اللي من وراها vous avez reçu quelque chose. vous avez reçu quelque chose. هادي فراز افيرماتيف حيت ما فيهاش نو بلو ولا نو با ولا نو ريان، ما فيها والو، تسمى فراز افيرماتيف. غنرجعوها فراز نيجاتيف. ها لو سوجي هو اللي كيكون الاول من وراه لو فيرب. هذا كله فيرب لان علاش؟ هذا سي لو فيرب recevoir في الباسي كومبوزي. وحنا كنعرفوا الباسي كومبوزي فيه دو بارتي. بارتي الاولى اللي هو لاكسيليير والبارتي الثانيه اللي هو بارتيسيب باسي. دابا نشرحوا هادشي في الفيديوهات اللي جايه. دونك ما غنشدوش هادي كامله هاد لو فيرب كامل، لا غنشدو غير هاد الاول وغنديرو قبل منه نو ومن بعد منه شنو غنديرو؟ غيان. علاش درنا غيان وما درناش با؟ حيت كاينه كيلك شوز. ملي كتكون كيلك شوز كنعوضوها بغيان وكنحيدو هاد كيلك شوز كنحيدوها حيت صافي عوضناها بغيان. vous n'avez rien reçu. شنو كيبان لكم عاوتاني هنا؟ دو فويال كنحيدو الاولى ونديرو ابوستروف باش تجينا سهله في النطق. vous n'avez rien reçu. دونك نرجعوها كيف كانت. نرجعوها فراز افيرماتيف. هاي ولات فراز افيرماتيف وهذه هي الفراز نيجاتيف ديالها. الفراز اللي من وراها ني. هذا سيدي ساهله. j'aime le poisson. j'aime le poisson et la viande. j'aime le poisson et la viande. عندنا هنا لو شوا هو الاختيار. le poisson et le verbe et la viande. le poisson et la viande. ديما كنقلبوا على لو فيرب هو هذا ام لان هذا هو السوجي وحداه الفيرب. علاش دايرين هاد ابوستروف؟ حيت كانت من قبل كانت جو ام، من بعد حيدنا هاد او ودرنا لابوستروف باش تجينا سهله في النطق.
دونك دابا هذا هو لو فيرب. كنجي قبل منه ندير واحد نوف، انا درت نوف، ولكن هنا كنجي نرجع جو. علاش؟ حيت ما كاينش هنا فويال وهنا فويال. ان راه ماشي فويال، ان ماشي فويال، او فويال ولكن ان ماشي فويال. دونك غتبقى هي غتبقى جو نو، ولكن هنا كاين فويال اللي هي ا، وهنا كاين فويال اللي هي او. كنحيدو او ونديرو ابوستروف. جو نيم لو بواسون اي لافيون. كنجي هنا قبل من هاد الاختيار الاول ندير ني، وقبل من الاختيار الثاني عاوتاني ندير ني. جو نيم ني لو بواسون، نحيدو هاد اي. جو نيم ني لو بواسون ني لا فيوت، ما كنبغي لا الحوت لا اللحم. دونك كنتمنى ان الفكره تكون وصلت، تكون واضحه. هنا جو نيم ني لو بواسون ني لا فيوند. شفتوا كيفاش حصلنا عليها؟ رجعوها افيرماتيف. J'aime le poisson et la viande. C'est une phrase affirmative. La négative ديالها هي je n'aime ni le poisson ni la viande. دونك هذا ما كان درس ساهل، خاص غير شويه ديال التركيز. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى عجبكم المحتوى ديال لي فيديو ما تنساوش تخليو ابوني وجيم وديروا في اخر الفيديو. الله يسهل عليكم، نعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. واللي مريض الله يشافيه، اللي باغي شي حاجه يوصل لها الله يعاونو باش يوصل لها. و على بروشين.